اذا تريد تجرب برجر مميز بكربلاء وبترتيب جديد، فراح نبلش باول لفة اللي هي Ghost Burger، اللي هي عبارة عن ثلاث قطع لحم وياها هذا الشيبس البوتيتا الخاص بيهم ويا الجبن الشيدر، طعمه نهاية العالم. مثل ما شفتوا هاي اللفة العملاقة، بين شريحة وشريحة راح يكون جبن شيدر. اللحم اللي يستخدموه هو لحم عراقي بامتياز. طبخ اللحم يكون على مرحلتين، اول شيء على الجريل وبعدين على جريل ابو الفحم. واذا ردت تجرب فد شيء كلش special، فراح انصحك ب fries TNT، فعلا قنبلة، مكونات رهيبة تتكون من ال finger وهذا الشيبس الخاص بيهم ولحم حبل الظهر ويا الجبن الشيدر وبعض الصوصات. Ghost رجع لكم منيو واسع جدا بايتمات كلش عديدة، انصحكم تجربوا، راح تلقون اشياء منوعة داخل Ghost كربلاء اللي بحي الحسين يصير. طعم الاكل اللي عندهم كلش راح يخليكم تستمتعون، واذا انتم من عشاق الروبيان فعندهم روبيان مقرمش جامبو واجنحة بالليمون طعمهن خيالي، والهوروشيما والبرجر الغزال وبرجر بالغنم، هذني من الاشياء المنوعة والطيبة. ولفة البركان اللي شفتوها بالفيديو طعمها خيالي.